سيدنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Des appartements ب l'ascenseur في واحد l'immeuble R+4، فيه deux appartements في كل étage. غادي نشوفوا وحده من احدث الشقق العصرية لهاد السنه. جمالية الشقة من l'entrée ديالها، porte blindée بهاد la gamme. وحنا داخلين، اول حاجة كنلقاوها en face l'entrée ديال l'appartement وهاد l'espace اللي جا وسط الشقه، مساحة ديال 120 متر، ثلاثة ديال الغرف، salon، cuisine، جوج ديال الحمامات وال hall اللي كبير. وحنا داخلين، اول حاجة على اليمين كنلقاوها هو الحمام الرئيسي. Appartement اللي كلها مخدومة بزليج ديال l'Espagne. Les salles de bain مخدومين بهاد الزليج 120 على 60. واحدة من أروع الشقق بالنسبة للموقع اللي كيتواجدوا فيه. Des appartements معروضين بواحد الثمن اللي vraiment raisonnable. عندنا في la salle de bain principale toilette suspendue، عندنا séparation ما بين تواليت وما بين الدوش. حمام كبير واخد الحق ديالو حتى هو من المساحة ديال الشقة، 120 متر، الثمن ديال 8200 درهم للمتر. كيف ما ذكرنا في البداية ديال la vidéo، كاين l'ascenseur في l'immeuble، وغادي نشوفوا حتى ال quartier اللي كيتواجدوا فيه. بالنسبة للمدينه، des appartements بمدينة بوزنيقه. تعودنا نشوفوا هاد la gamme ديال هاد الشقق بمدينة بوزنيقه. عندنا الصالون اللي جا مستقل على les pièces ديال l'appartement كاملين. الصالون كنشوفو حتى هو واخد الحق ديالو من المساحة ديال الشقه. بالنسبة la vue ديال l'appartement على هاد الجريدة وعلى هاد l'espace، ما كاينش ال vis-à-vis. واحدة من اروع الشقق اللي كيتواجدوا بمدينة بوزنيقه، وبالضبط ال quartier اللي جاو فيه الشقق، حي الورود، واحد من الاحياء الغنية على التعريف بمدينة بوزنيقه. حي اللي جا في centre-ville، بالضبط جا قريب من la gare ديال مدينة بوزنيقه. كاع المرافق اللي نقدروا نحتاجو في الحياة اليومية ديالنا كتواجد وسط هذا الحي. نشوفوا ان شاء الله الغرف. اول غرفه، ثلاثة ديال الغرف. عندنا la chambre parentale و la chambre ديال الوليدات فيهم dressing، وثالث غرفة اللي كنشوفوا دابا، la chambre الوحيدة اللي ما فيهاش، على حساب تكون فيها تفريشه ان شاء الله كامله. كيف ما جرات العادة تيكونوا trois chambres، تيكون عندنا deux chambres، chambre parentale بال suite ديالو، chambre ديال الوليدات فيه placard، و la chambre الثالثة كتبقى بلا بلاكار باش تكون فيها تفريشه complète. الارضية مخدومة بهاد الزليج 60 على 60، زليج poli ديال l'Espagne. الناس اللي intéressés بهاد الشقق تواصلوا معنا، نعطيكم ان شاء الله رقم المقاول. الزيارة ديال هاد الشقق في عين المكان. قبل la cuisine عندنا la chambre parentale ب suite ديالو، فيه حمام، فيه بلاكار، وفيه واحد البالكو كبير على هاد la vue اللي déjà شفناها. الحمام ديال la chambre parentale حتى هو مخدوم بزليج 120 على 60. نرجعو في هاد la salle de bain. وعندنا هاد ال vasque، مراية ديالو. الابواب كلهم ديال ال chêne. عندنا زليج faux parquet في la chambre parentale. وعندنا هاد l'habillage مع بلاكار كبير ديال ثلاثة ديال الابواب. Immeuble فيه l'ascenseur، مازال لحد الساعة متوفرين les étages بنفس la vue دائما. L'installation ديال la clim في l'appartement كامله. بالكون اللي كبير في la chambre parentale في هاد الجلسة على هاد la vue. بالنسبة للالومنيوم، aluminium les conforts في l'appartement كامله. نخرجوا من la chambre parentale، نرجعوا وسط الشقه، نشوفوا ان شاء الله la cuisine. Cuisine كبيرة مخدومة على الشكل ديال ال U. باش ما نساوش عندنا فيها store électrique. Cuisine مخدومة ب deux panneaux ديال العود حتى ال faux plafond ديال القبص. بهاد les équipements اللي كنشوف فيها، زليج 120 على 60 مع سيليستون في اللون الابيض. تريو حتى هو على حقو طريقو، la plaque، la hotte، ال four، machine à laver، lave-vaisselle، micro-ondes. عندنا ال vidéophone، branchement ديالو في la cuisine. Séjour مخدوم بهاد LED profil. وعلى l'entrée ديال l'appartement مباشرة على اليسار كنلقاو هاد المراية قبل من ثالث غرفة اللي هي chambre ديال الوليدات، 120 متر ب l'ascenseur، مدينة بوزنيقة حي الورود. الثمن 8200 درهم المتر. Chambre ديال الوليدات، الارضية ديالها حتى هي مخدومة بزليج faux parquet ديال 120 متر. وعندنا dressing. احدث الشقق العصرية لهاد السنة كنكتشفوهم بمدينة بوزنيقه. سيادنا، كنشكركم جزيل الشكر على المشاهده. نتمنى من الله ان هذه العروض تكون كانت المستوى نالت الاعجاب ديال الجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.